اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم عند عقارات واراضين موتشو. كما تنقولوا جبنا لكم هاد الهميزه، فيرما صغيرة كما كتشوفوا ما شاء الله. هذه الدخلة ديال الدار، الباب، l'interphone بالضو، داكشي معتبر كما كتشوفوا. الفيرما هي هذه. غادي ندخلوا للدار ان شاء الله. الداخل هي الاولى، هذه الدخله. هاد الفيرما هادي كنخليو كما تيقولوا انها تتكلم على راسها، ما كنتكلموش عليها حنايا، تتكلم على راسها. كما كتشوفوا كل شيء قدامكم، يعني حنا واخا غادي نشرحوا واخا نقولوا اي حاجة ما نقدروش نوصفوا لكم داك الشيء ديالها. تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا كنخليوها هي تحكي على راسها. هاد الفيرما هادي جات في الجهة ديال عين الله، الطريق ديال سيدي قاسم. كما كتشوفوا la finition روعه. المساحة ديالها 2500 متر، 2500. كما كتشوفوا الدار تبارك الله مشمشه، la finition روعه، يعني الفيرما كتهضر على راسها. هانتوما كما كتشوفوا مازال ان شاء الله غادي نخرجوا ونشدوا لكم داك الزيتون اللي فيها وداك الشيء اللي فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم. حنا دابا كنشوفوا كنصوروها من الداخل، مازال نخرجوا لبرا ونطلعوا للسطح ان شاء الله وغنوريكم كلشي. كما تنقولوا كنقربوكم، يعني كتشوف كلشي قبل ما توصل للفيرما. ها هي فيرما صغيرة، المساحة ديالها 2500 متر، عرشيه بالشهادة الادارية ديالها، يعني ماشي كما كيقولوا الناس خصك شي حاجة باش كتهضر، يعني عندها الشهادة الادارية ديالها باش كدوي. ها هي مشجرة تبارك الله بالزيتون، فيها الزيتون اللي كبير تبارك الله كيعطي الغلة، حنا غادي نشدوه ان شاء الله. هذا الصالون تبارك الله كيطلع عليها كاملة، هانتوما كما كتشوفوا، يعني فيرما معتبره، يعني كما تيقولوا كاملة مكموله. ها هي كما كتشوفوا la finition روعه، 2500 متر. بالنسبة للثمن 78 مليون قابل للتفاوض ان شاء الله. المالك كيطلب ان الا كان شي reprise بشي برطمه مزيانه في واد فاس يديرها. ها انتم هذه برا، هاد الزيتون اللي قلنا لكم كبير، شوف تبارك الله الزيتونه كي دايرة، يعني كما تيقولوا الزيتون مايل، شوف تبارك الله صلى النبي ما شاء الله، الخيرات الزيتون تبارك الله فيها. هاد الفيرما هادي كما قلنا لكم جات في الجهة ديال عين الله، في الطريق ديال سيدي قاسم، خارجه تقريبا على فاس بواحد 17 كيلومتر او لا 20 كيلومتر باش خارجه على فاس. شوف تبارك الله ما شاء الله الزيتون ديالها كيفاش داير. بالنسبة لهاد الفيرما كما قلنا لكم فيها الماء، فيها الضوء ديالها، مشجره كاملة كما كتشوفوا. ها هي هانتوما، يعني فيها داكشي تبارك الله ما شاء الله، داكشي كما تيقولوا روعه. ها هي الفيرما ديالنا هي هادي، كما تنقولوا ديما نخليوها هي تحكي على راسها، يعني هي تدوي على راسها. الزيتون تبارك الله ما شاء الله كلشي قدامكم، كلشي على عينيكم، يعني ماشي غادي نقول لكم حنا شي حاجة اللي هي ما كايناش، يعني اللي كاين هانتوما كتشوفوه. هادي فيرما في الجهة ديال عين الله كما قلنا لكم، فيها 2500 متر، الثمن ديالها 78 مليون قابل للنقاش، ممكن تبادل بشي برطمه ولكم على فلوس. ها انتم وكاينين عندنا حويجات اخرين ان شاء الله غادي نحطوها. واحد عندي واحد الهكتار، ولكن الثمن ديالو كما تيقولوا، كما تيقول المالك، يعني الانسان ملي كيسمع الثمن كيقول لك بزاف قبل كيحكم على الثمن قبل ما يشوف الحاجة. عندي واحد الهكتار في الطلعة ديال توجطات تبارك الله ما شاء الله، حتى هو فيه تقريبا هكتار داير بالصور. نكملوا لكم بعدا كاين على هذا العقار. هذا هو الطلعة ديال السطح كما كتشوفوا، انتم كتشوفوا حنا كنتكلموا على حاجة اخرى. كما قلنا لكم كاين داك الهكتار جا في الجهة ديال طلعه توجطات، حتى هو بالتبادل الثمن ديالو 400 مليون، ولكن فيه داكشي معتبر. غير الفيلا اللي فيه مبنية فيها 200 و 500 متر، وداير كله بالصور، فيه الماء، فيه الضو ديالو، titre محفظ، titre foncier، بالضو بالماء ديالو، بالبير حتى هو مجهز، يعني داكشي ما شاء الله. الفيرما ديالنا هي هذه، ها هي فيما كتشوفوا 2500 متر مغروسه كلها بالزيتون، داكشي تبارك الله ما شاء الله. كما تنقول لكم ديما الحاجة انها تهدر على راسها. هانتوما شوفوا كما كيقولوا، شوفوا نتوما وحكموا. هانتوما كما تنقول لكم ديما ما تنساوش تدعمونا بالضغط على الاشتراك، لان بفضل ليكم تتالقوا نقلبوا في الجديد. ومرحبا بكم على عقارات ارض الموتشو.